الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. دا جزء من معوذتين وعي. أصل المعوذ هو الله تبارك وتعالى وأسباب الإسلام مجازات की يعني यदि सुनने पर توفيق और तकलीफ और बरकत हो पति का निकाला तबारक व तआला को रखना है कि इस तरह का معوذتين وعي أسباب الإسلام مجازات की هذا شيء في القرآن يقول يقول هذا لو كان يقول والله عرفت كده هو اللي تعمله كل الحياة فقد على تعريف رأيك بماذا الملكي فضل بشروط لباطل لا تعقد الربيع الباطل لا تعقد الربيع الباطل سپرلی کے لیے نیا راضا انا راضا اور سپرلی ہے صاحب یہ دوائے صاحب نواری صاحب یہ جاؤ جو کون پر رہے صاحب اس بارے میں وہ لوگ بھی بہت بدلے صاحب اسباب کا نسبت مجازات کی موضوع ہے حقیقی کے لیے فالاسباب دع الله تبارك وتعالى في تدخل النبوي ده سورتين ركيبي رسول الله مبارك صلى الله عليه وسلم يقول أخي وزن جبريل السلام وخرج إن عبريت من الجن يقول جبريل السلام وخرج إن عبريت من الجن يجيبني في وسطش بيريد ضمان نفس التدبير لويس ساعتش جبريل عليه الصلاة والسلام الذي يتوصل له وظيفه والنبي عليه الصلاة والسلام معبود إذا دعوا يسلطون بالوصل أو صرف وصلنا بها يأخذ مباركات بحفر أو مناسب قبل الرسول رسيلا فقل حفظ المباركات لرسول الرسول بها في بني عائشة فرمائي في بيعيد بمار فبيا ما هو معبود جالس أسره وما بدني فبدأ المباركات لرسول الرسول jadi waktu yang terhadap Al-Quran Islam kita berdoa terukir kepada Allah yang diberangkat kita guna start. وننزل من القرآن ما هو شفاء. ما بقول الإيمان ولا يتكلم لكن شكرنا نور ويمون وبدلنا والكلام. أكيد شكرنا ده. فكما كان القرآن يسمى بقول استشفاء بالذكر والشيء. لما استشفاء بالقرآن والكلام ذكر كل شيء ماته والقول. الله أكبر ما تفهمين في مسلوب في سورة الدخان در آخر القرآن كل سورة التي الله أكبر في مسلوب الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ليس عن نزول في يوم القيامة يوم عن نزول كتاب يعني كتاب كل شيء خدا في هذا الذي يخرج الله وغيره Dico che menziona che ho parlato del Vangelo che fosse vai avanti con il Vangelo. Dico che molta da dire che preghiamo da cosa può parlare che tanto lui. Parlavo con Brahma, arrivo il sotto del genere o l'età, arrivo non sa che però sono quelle preghiamo non sanno non che stanno non sarà. Arrivo con la parola. Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Islam preghiamo per il Vangelo. Parlare del Vangelo Allah Subhanahu wa لا فرق له إذا تبعيده يمر الإنسان لكن لو كنت عندك ملائكة رسول الله صلى الله عليه وسلم tapi jatuh dan saya mengalami kemarin itu terlalu saya hari Sabtu tadi saya kemarin sebagai orang berapa kali yang terlalu dan saya kemarin tidak saya cuma mengalami kemarin itu terlalu jatuh tidak ada untuk buat ada di kondisi untuk menjadi orang yang bertawakal. Saya pernah tahu siapa yang boleh bermakan. Yang ini adalah benar. Dia kasih pakar. Roh istilah saraf tubuh ini. Dia bersama pakar ini adalah sudah selalu tahu. Tapi tidak seperti tapi jauh. Dah ذا الذكر الآخر ذا تدري ذا الذكر في أروان إلى أروان صديقي يقول النبي عليه الصلاة والسلام يقول إذا لم تكن النبي عليه الصلاة والسلام يقول وذهبي للمنزل يقابل ودبره يستمر ويقول الدكتور والعلاقي لا سهل له وغير يستمع إلى ما يقول التفاصيل وقضية جوهي كلمات فيه والنبي عليه الصلاة والسلام يقول وعلى فإن الله تعالى التصدر للوليه إذا سمع وهو تدار دليل يقول